السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل. كيف حالك؟ الله يحفظك. الله يسلمك بخير الحمد لله. يا هلا وسهلا. الله يجعلك في خير دايم. وياك. عندي رؤيتين الله يحفظك، قل. وعندي مشكلة أهلا متفاهم. حل جزء منها والجزء الثاني باقي. يا رب تنحل كلها يا رب العالمين، لنا ولكم جميع المسلمين. طبعا رأيت مرة رؤيا في بيت لنا قديم، أنا رايح له طال عمرك أبى أخش البيت هذا، وأول ما جيت عند الباب كان فيه ناس وجاء في نفسي إنهم جن، يعني مقفلين الباب. قمت أكبر وأسبح وأهلل وأذكر الله وانفتح الباب. بعد ما فتح الباب اللي فتحت لي كأنها جنية على هيئة دمية. يعني أدري كيف أقول لك، يعني أغرتني إني أسوي معها يعني جنس وكذا. استمر واضح. لا شعوريا يعني سويت الشيء هذا. بعدين هي كانت دمية كبيرة، فجأة كأنها تقول لي يعني اتركنا وخلنا في حالنا أو خلنا. قلت لا، ما نبغى أخليكم. انكمشت وصارت لعبة صغيرة كأنها طال عمرك شفت الجنين الصغير اللي توه طالع، يعني بس مويه. وخليتها أنا ومشيت وخشيت البيت هذا، فتحت الباب هذا بقوة. البيت هذا صار أدوار إلى أشوفه ما لا نهاية، وكان فيه ناس طال عمرك سود كلهم يناظروني ويصيحون، وأنا أهلل وأكبر، وكانوا يصيحون وكانوا متأذين مرة، وكانوا ينادون واحد. طبعا هم كانت أشكالهم قدامي أنا أشوفهم صغيرين، وجاء واحد كبير عير وكأنه جاء أول ما خش علي ناظر فيه ونظر فيه وجرى بسرعة، وأنا جريت وتصادمنا في بعض وصحيت من النوم. أعطني المنام الثاني، أن هذا فيه تلاعب من الشياطين، ويبدو أن تعزب ولا لا يا فهد؟ لا والله متزوج. في نفور مع زوجتك الأيام هذه؟ والله كان فيه نفور، لكن الأمور إن شاء الله طيبة. طبعا زوجتي فيها مس عاشق، وأقرأ عليها أنا. طيب إن شاء الله لا في تحسن الحمد لله. لا في تحسن، لأنه شوف المنام هذا أنا ودي أتحفظ لأنه تعرف قدام البث، لكن خلني بلمح لك، وأكيد أنك بتكون فاهم هذا الشيء. دائما هذا ليش أنا سألتك أنت متزوج ولا لا؟ لأنه أنا رأيت في المنام أنه أنت ممكن تعمل عمل معين، وهذا العمل تستغل الشياطين أثناء أنك أنت تمارس هذا الشيء، فكأنك تمارس هذا الشيء مع الشياطين، فهذا يتأذون من بعضهم. لا أنت تؤذي، نعم، لكنه يبدو من كلامك طالما أنت متزوج وعندها مس، يبدو أنك أنت تعاشر الزوجة أحيانا وهي عليها هذا المس المؤذي، فأنت كذا وكأنك تعتدي عليهم، نعم، وكأنك ترغم هذا المس بأنه يعني، وهذا شيء طيب منك أنت، لأن أغلب الناس الحين لما تكون زوجته فيها أذى ينفر من علاقته معها، فيسمح للشياطين بالاستوطان. لكن لما يواقع زوجته ويعاشر زوجته ويستمر وكأنه ما في شيء أبدا، هذا دليل، هذا يساعده هو ويساعد زوجته على الخلاص من هذا المس المؤذي. لأنه الهدف الأول من وجود المس العاشق خاصة أنه إبعاد الزوج عن زوجته حتى يستحوذ عليها. فلما الزوج يكون ذكي وقوي ومستعين بالله سبحانه وتعالى ولا يسمح للشيطان أنه يبعده تماما عن زوجته، إنما يتعاهدها بين وقت وآخر حتى لا يوقع الشيطان ويستمر ويسيطر تماما. فهذا اللي باين لي أنا من هذا المنام، أنه أنت استعنت بالله وقوي في هذا المجال. أسأل الله أن يوفقك ويكثر من ذلك. نعم آمين، الله يجزاك خير. طبعا نعم. اللي يعرفه الله يعطيك العافية، إن كل ما تقرب الواحد لزوجته وفيها مس أو أذى، الأذى اللي فيها يتأذى هو. طبعا أنا قلت لك واضح. نعم يتأذى بقوة. طبعا نعم. أنا اللي أرقي عليها وبشرك الحمد لله هي في تحسن الحين. طبعا ترقي وما تجبت الشياطين بالإبعاد. نعم بس إنه والله إنه طول يا شيخ، يعني اللي ذا الحين 2.5 وأنا أحاول فيه بس. يعني أتمنى أنك تكون أقوى من كذا. أنا بعطيك طريقة الآن. لا الحمد لله أنا طبعا مستمر نهاية ما طيب. للموت أنا مستمر إن شاء الله بإذن الله. أحسنت، لكن بعطيك طريقة الآن. سم هو تكلم على لسانها وطلع طال عمرك عفريت طيار، لأن كل ما أقرأ عليه
تحرك يديها كانها تبغى تطير. طيب اقرأ الآيات هذه. نعم ركز معي. طيب ركز معي، أنا بعطيك آيات الآن تقرأها. أول شيء تجيب زوجتك وتحطها، تخليها تسطح تماما. دقيقة خليني بس أسجل البث. الله يحفظك. سجل يلا، سجل. الله يكتب أجرك يرحم والديك. وهذا الكلام اللي كلهم يعانون من نفس المشكلة هذه، يبغون يطلعون المس هذا بقوة وبسرعة يعني، خاصة المس العاشق أو غيره من الشياطين كلها تخرج بإذن الله سبحانه وتعالى. تسطح زوجتك، تخليها تنام على ظهرها تماما. تحط زيت زيتون على البطن كامل وعلى منطقة الحوض، لكن منطقة السرة هذه مهمة جدا. ثم تضع يمينك على منطقة السرة وكأنك تكتم أنفاس منطقة السرة، كأنك تضيق عليها، وتبدأ تقرأ سورة الفاتحة، ثم تنفث، ترفع يدك وتنفث، ثم تبدأ بآية الكرسي مستمرا بدون توقف وبلا عدد يعني لا تعد 10 ولا 20 قد ما تقرأ، حتى وإن تألمت. في كل ما شفت أنها بتقاوم، يعني أحيانا ممكن تمسك يدك توخرها عنها أو تحاول تقاومك وتكون اليد ملامسة للجسد مباشرة، فتسكتها بصوت عالي كأنك تنهر هذا الشخص أو تأمره بالسكوت. اسكت، اهدأ، كذا حتى تهدأ مرة ثانية، ما تقاومك، وتستمر بالقراءة حتى بإذن الله سبحانه وتعالى ترى وكأن هذا الشيطان فعلا انتهى وضعه تماما. تشوف خمول، تشوف طيحة بالأيادي، تغمض عينيها تماما وكأنها نامت، أو تشد على الفك بقوة بعدين تطلق الفك. هذا دليل على أنه أسأل الله أن يكون قد استجاب أو قتله الله سبحانه وتعالى وأنهاه بإذن المولى بآية الكرسي. واستمر بدون توقف زي ما قلت لك بالزيت بهذا المكان ليليا، ولو استطعت أنه يكون في اليوم مرة أو مرتين قد ما تلقى، كل ما لقيت فرصة قل لها يلا تعالي، وتبدأ ترقي عليها بمشيئة الله سبحانه وتعالى، تتخلص منها في أسرع وقت ممكن. الله يكتب أجرك ويجزاك خير. بالنسبة للي قلت عليه أنه يكون مثلا لا سمح الله يكون الطائر، نعم يحضر ويهرب أثناء الرقية، تقرأ الآيات هذه اللي بقرأها عليك الآن، ثم تبدأ بعد ما تقرأها عليه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ثم تقرأ مباشرة بعدها آية الكرسي. كل ما شفت أنه مثلا المس هذا يهرب، لا أقرأ الآية هذه، أعيد أقرأها مرة ثانية واستمر بآية الكرسي، مرة هذه الآية مرة هذه، حتى أنهيه بإذن الله سبحانه وتعالى في جلسة واحدة بأمر الله سبحانه وتعالى. طيب يا شيخ، ينفع معه قبل ما أقري إني أقول حبس وحابس وحجر يابس؟ المفترض أصلا للي ناوي، لأنه عشان هو تعرف إنه لازم يحرق، يعني ما في مجال. شوف أحيانا يكون في حلول. الحل الوحيد لبعض الشياطين يكون عنيد ويهرب ويروح ويجي ويعاهد ويخلف بميعاده ويشغلكم وكذا. الحل الوحيد طبعا، أنا إذا قلت لك هذا الشيء فأنا ما قلتها عبث، إنما طبقتها أنا بشخصيا على أحد من أقاربي، كان في مس طبعا وكان مستعصي جدا، وكل يوم استمرت الحالة تقريبا أشهر. آخر شيء اضطريت إنه فعلا ألقي عليه هذه الكلمات، وهي أساسا ليست بشركية ولا كفرية، إنما أقول بسم الله بسم الله بسم الله، حبس وحابس وحجر يابس حتى أحبسه. نعم، وحجرا محجورة في سورة الحجرات، وحجرا محجورة. وبعدين تبدأ خلاص كذا أنت بإذن الله سبحانه وتعالى أغلقت عليه منافذ الخروج، وتدعي الله سبحانه وتعالى: اللهم اقصف أجنحته، اللهم يا حي يا قيوم اقصف أجنحته، اللهم اقصف أجنحته واقتل شهوته، وتستمر بهذا الدعاء حتى تسيطر عليه. بعدين تبدأ آية الكرسي حتى تميته. نعم بإذن المولى سبحانه وتعالى. الله يكتب أجرك. طبعا الحمد لله الفترة الأخيرة أشوف أنها يعني كنت أقرأ عليها في البداية تأثر بقوة، ويعني تقوم وتجلس. الحين الفترة الأخيرة خلاص يعني صرت أقرأ عليها ما صارت تأثر مثل الأول. هل يعني ممكن معناته أنها بدأت تستجيب جدا، بدأت تدخل معها. نعم. يلا استودعتك الله يا فهد. كمان ما عاد يديك يا فهد، أخذنا وقت طويل، ولدي تعبان. يلا ابشر مرة ثانية.